والأرض. يا رب كل من شاف هذا المقطع اللهم أسعده، اللهم وفقه، اللهم ارزقه، اللهم فرج همه، اللهم أسعد قلبه، اللهم افتح له أبواب الخير، اللهم أعطيه حتى ترضيه وحبب الخلق فيه، اللهم استره تحت الأرض وفوق الأرض ويوم العرض عليه. اللهم اجبر قلبه جبرا يعجب منه أهل السماوات والأرض، اللهم أسعده سعادة يغار منه